اعتقد انه الشيء الجديد الموجود في هذا الفيديو بغض النظر عن الجرافيكس او اساليب الرسوم المتحركه هو انه استخدام المنطق والارقام. يعني الشخص اذا بدا يدرك الارقام ونسبه الخطر من حيث الاحصائيات الموجوده، اعتقد انه هذا هو المختلف الموجود في العمل، انه تاثير الشيء هذا راح يكون اكبر من التاثير العاطفي اللي غالبا يكون لحظي. فانا اذا شفت شيء مخيف مثلا او شيء يحذر باسلوب التخويف غالبا اثره لحظي ما يتجاوز دقيقه، بينما اذا وصلت قناعه ودخلت ذهن المرء واكتسبها هنا تاثيرها اعتقد انه راح يكون ادوم. بالنسبه لصناعه الفيسبوك، انا في الحقيقه المجال التقني غير ملم فيه الإلمام الكبير، لكن اعتقد انه حتى نستطيع صناعه مواقع مثل فيسبوك اللي هي الوسيط للمواد الاعلاميه. اعتقد انه نحتاج وجود مثل السيليكون فالي الموجوده في امريكا مثلا، واللي هي منطقه يتجمع فيها المستثمرين ومستعدين للمخاطره باموال تبلغ الملايين وربما المليارات لدعم المواهب اللي عندهم مواهب في المجالات التقنيه. اعتقد انه عشان نصل للمرحله اللي نصنع فيها مثل هذه المواقع نحتاج الى هذه البيئه الاستثماريه الكبيره جدا واللي تقبل نسبه المخاطره العاليه. بخصوص التلفزيون واعتقادي بانه هي مو اعتقاد شخصي، هي في الحقيقه انا لما نظرت الارقام في احدى الدراسات، دراسه استراتيجيه قامت فيها مدينه الملك عبد العزيز للعلوم التقنيه. بالدراسه هذه كان فيها نسبه واضحه جدا من الارقام تبين انه مستوى مشاهده التلفاز بدات تقل ومستوى مشاهدات اليوتيوب بدات ترتفع. يعني لما ننظر الى الرسم البياني نجد انه يقل مشاهده التلفاز ونسبه مشاهده اليوتيوب ترتفع. فبالامكان بسهوله تخمين المستقبل بعد 5 سنوات مثلا انه راح مشاهده اليوتيوب راح تكون هي المهيمنه، او بغض النظر عن اليوتيوب المواقع الموجوده في الانترنت. ف يعني من هنا جاءت القناعه بان الوسائل التقليديه بدات تقل، باستطاعه النظر للاجيال الشابه الصغيره الان انه بدات ما كان يعني ما تظل التلفزيون مثل ما كنا نظل لها في السابق، واصبحوا قدام الكمبيوتر ويحاولون يشوفون مقاطع الفيديو. بخصوص الاعلانات في المواقع، موجوده الاعلانات وهي تستخدم في المواقع الصحف الالكترونيه عن طريق اللي هي يسمونها الادفرتايزمنت بانرز. فهي الاعلان عن طريق مثلا بانر يكون موجود نفس الطريقه الموجوده في الصحف التقليديه، انما يمكن طريقه الدفع مختلفه عن طريق النقر لكل ضغطه زر على هذا الاعلان. انما هي موجوده، واعتقد انه مجال الاعلان حتى في مقاطع اليوتيوب مثلا احيانا قبل الفيديو نشوف مقطع اعلان صغير تحت مثلا، او احيانا يكون فيديو بكامله سبونسر مثلا من جهه معينه. مجال الاعلان اعتقد انه راح يكون موجود ايضا في الاعلان الجديد. اي بخصوص انا اعتقد انه اللي ذكره الاخ بخصوص وزاره النقل والمشاكل، اعتقد الجميع يمكن يتمنى ان فعلا الحال يصلح وان هذه الاشياء تزول. هنا يمكن يجي دور الاعلاميين ايضا انهم يساهمون في لفت الناس الى او المسؤوليه مثل هذه القضايا. انا اعتقد ان فعلا هي هموم جميعنا نعاني منها ونتمنى انها تزول، ونتمنى الوضع يصبح اكثر مثاليه ان شاء الله. بالنسبه لسؤال الاخ يحيى من جامعه الامام. بخصوص صناعه الفيديو. فيديو 30 دقيقه ويوجد المحتوى الصوتي متوفر. هناك طريقين، طريق هو اما الاتجاه الى الشركات الدعايه والاعلان الكبيره واللي لها وجود في السوق، وهذه راح تضمن صناعه فيديو بجوده عاليه، انما هي مكلفه في الغالب، وراح تكون اعتقد انها مكلفه جدا حتى على عمل مثل هذا 30 دقيقه. الطريق الاخر هو الاتجاه الى المواهب الشابه والفرديه او المجموعات الصغيره، وهذه يمكن احيانا العثور عليها صعب ويحتاج بعض التنقيب في الشبكات الاجتماعيه مثل تويتر او الفيسبوك، انما هم موجودين بكثره وكثير منهم حتى يعرض خدماته. واعتقد انه القيام ب 30 دقيقه لا تكون صعبه عليهم بميزانيه مقبوله وجوده هي الجوده اللي تطمحون لها ان شاء الله. الاستاذه ثناء القاعي لديها سؤالين. السلام عليكم. أريد يعطيكم العافية. بدأتم وفقتم في اختيار هاتين الفكرتين
محتواهما إلى طريقة عرضهما. سؤالين. هو سؤال طبعا فضولي يعني أكثر من أنه متعلق بعنوان هذا الفضول. تحدثت أنك تعتمد على قدراتك في عملية الإنتاج والإخراج. سؤالي لك، ما هي البرامج الإلكترونية التي تستخدمها، يعني مسميات؟ اسمح لي أنا تدربت بالبرنامج الإلكتروني، هو جميل بس ما خدمني بهذا المستوى. اللي هو شو البرنامج؟ أفيد ليكويد. سؤال آخر، لماذا تعتمد في عرض إحصائيات يعني كمرجع؟ ونقطة أخرى أحب أن أنبه عليها، الكثير يعني حرص على أن تعرض محتوى صحي مثلا، وتعرض مثلا الظواهر هذه المرورية، وأنا يعني برأيي أن كمان أن تركز على الجوانب الأخلاقية كمان. شكرا. أستاذ علاء، إذا تسمح مداخلة أخرى من الأستاذة وفاء سعد. السلام عليكم ورحمة الله. أشكر الأخ علاء، وأسعدني جدا هذا العرض وهذا الوعي وقدرات الأخ علاء واهتمامه واحترامه لعقل الإنسان ومحاولته مواكبة التطور التقني. اقتراح أن يتقدم لشركات الإعلانات التجارية، فهم لهم مصلحة في ترويج المنتجات وبذلك سيتم الدعم له. اقتراحي أيضا هذا يعني لأهمية تأثير الإعلانات الحالية، فقد استخدمت الآن في تغيير العادات الغذائية والاجتماعية والإثارة والتأثير في القيم والنفسيات، وهذا واضح للجميع. مثال يعني لدعاية قديمة، مثلا دجاجة الوطنية، كانوا يقولون إذا أمك تحبك تطبخ لك دجاجة الوطنية. لكم أن تتخيلوا تأثير ذلك على نفسيات الأطفال، وقيس عليها من الكثير من الدعايات لو تم مراقبتها لعرفتم التأثيرات اللي موجودة الآن في المنازل بسبب هذه الدعايات وتغير سلوكيات الأطفال. اقتراحي هذا عليك يعني العمل الاشتراك في الدعايات لما لمسته من شعورك بأهمية المعلومة وكيفية توصيلها وأمانتك، فهذه الدعاية ستدخل كل بيت ويراها كل طفل، وبالتالي ستساهم في تغيير السلوكيات من سلوكيات سيئة إلى سلوكيات حسنة، وأتمنى لك التوفيق. بالنسبة لسؤال حول البرامج المستخدمة، أنا أستخدم عدد من البرامج، بعضها لصناعة الجرافيكس وبعضها للمونتاج عند تصوير الفيديو، وهو البرنامج اللي استخدمته وغالبا يستخدم في المونتاج عند تصوير مواد فيديو بالكاميرا، يستخدم هذا البرنامج. إذا كانت عندك رغبة في تصميم مثلا رسوم متحركة أو جرافيكس، في أكثر من برنامج، إنما البرنامج اللي يستخدمه غالبا اسمه افتر افكتس من شركة ادوبي اللي انتجت فوتوشوب. هذا هو البرنامج اللي غالبا اعتمد عليه بشكل اساسي، والشروحات موجوده كثير على موقع اليوتيوب، يعني بامكانك تعلمين حتى البرنامج هذا شخصيا بدون الحاجه الى دخول مثلا دوره، او لان متوفره مواد الشروحات والتعليم بالمجان. بخصوص الاحصائيات وليش اعتمد عليها، مره اخرى انا اعتقد انه دائما الحديث بلغه الارقام هو الحديث اللي يشعر المتلقي بالثقه بالمعلومه، خاصه اذا كانت الاحصائيه مصدر موثوق، وغالبا تضفي على العمل ثقله من ناحيه المصداقيه، يعني بدون الارقام اذا كنا نتحدث فقط عن كلام بدون احصائيات بدون استناد الى مراجع معينه يفتقد المصداقيه غالبا. فانا الجا الى الارقام والاحصائيات حتى تكون داعم وحتى تكون وسيله اكثر للوصول الى المتلقي وخدمه في ايصال الرساله الى هذا المتلقي. بخصوص الاخلاقيات، هذا طبعا واحد من الاشياء اللي نتمنى فعلا صناعتها. التوجيه الاخلاقي من خلال الفيديو هو احد اكبر الوسائل المؤثره على النفس البشريه، وغالبا الشخص يمكن تتغير اخلاقياته ليس عن طريق توجيه مباشر مثلا عن طريق الاهل او عن طريق بقدر التاثر من عمل فيديو او من فيلم سينمائي او من
مسلسل يعرض على التلفزيون، خاصة إذا كانت الرسالة هذه غير مباشرة وتطرح بشكل تتقبل النفس وتتجاوب معه بدون دخول مباشر. فإنتاج عمل متعلق بالأخلاقيات أكيد شيء إن شاء الله نطرح مع مصنع في المستقبل. خصوصا الدعايات والإعلانات التجارية، واحدة من المشاكل الكبيرة عندنا في السعودية إنه مجال الدعاية والإعلان مسيطر من قبل لوبي من جنسية أنا ما أرغب إني أذكرها يعني، لكنه الجنسية هذه يعني تقريبا مسيطرة بشكل كامل على مجال الدعاية والإعلان، وهم يمكن وجدوا الفرصة يعني، وأكيد بشيء طبيعي إنهم يستغلون هذه الفرصة. إنما المنافسة من الكوادر السعودية صعبة جدا في هذا المجال، والسبب أنه هذه الجهات شركات الدعاية والإعلان متفقة فيما بينها وتحاول دائما يعني تهميش أي محاولة سعودية للدخول في مجال الدعاية والإعلان. عشان كذا نشوف أحيانا في الإعلانات التجارية مثلا نشوف الشخص ما يلبس شماغ بشكل صحيح، أو اللكنة أحيانا ما تكون سعودية بالكامل. السبب أنه الأعمال ما هي منتجة بشكل سعودي خالص، إنما هي يعني من جهات أخرى. للأسف المنافسة جدا صعبة، وأنا الحقيقة لا أعرف يعني حتى أحد الزملاء يشتغل فيه يحاول دخول مجال الدعاية والإعلان، كل ما يحاول اكتساب عميل جديد يجد أن الشركات المنافسة هذه تحاول لأخذ العميل من عنده وتغريه بإمكانياتها الكبيرة، فبالتالي يعني يضطر أنه يحاول قدر الإمكان منافستهم، وأحيانا ما ينجح يعني للأسف. فهذا هو السبب الأساسي يعني. لأن عندهم أهداف، وأهدافهم يعني تقصد السلوك، تستهدف في السلوك والأخلاق. لا مسلم. وأهدافهم قد يكون واحد من مقاصدها، ما أدري بصراحة، إنما أنا أعتقد أنه الهدف الأساسي بالنسبة لهم هو هدف مادي، وأنهم يجدون هنا فرصة يعني كنز من الأشخاص اللي يريدون الإعلان عن طريق الفيديو، والأشخاص هذول لا يجدون منافس يعني لهؤلاء الجهات. وهذا هو الهدف برأيي، أنه هدف مادي بالدرجة الأولى، والأخلاقيات تأتي من أخلاقياتهم الشخصية ما أدري. مداخلة من الفنان عليان العمري. بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء يعني من الجميل جدا أن نشاهد مثل هذه الأعمال تعرض في مركز حكومي، يعني من العادة أن نشوفها على مواقع الإنترنت أو على المواقع الاجتماعية، لكن في أماكن حكومية هذا اهتمام جيد جدا ويشكرون عليه النادي الأدبي. أنا سأتكلم يعني كفنان مهتم بالأعمال الدرامية أو المسرحية، يعني احنا عندنا اهتمامنا المحدود، لا نستطيع أن نرتقي إلى مثل هذه الأعمال الجيدة أو التي لها هدف واضح. عذرا يعني سأنتقد بعض الأشياء اللي عرضت. أنا لم أجد في مثل الأعمال اللي عرضت هذه، لم أجد جرأة كافية للمتلقي أن يعني يلتمس فيها مصداقية، عفوا على الكلمة هذه، مصداقية في الطرح. يعني احنا محتاجين علشان نصل إلى مجموعة كبيرة يعني من المشاهدين أو من المهتمين أن نجد جرأة في الطرح، حتى لو تطرقنا إلى بعض يعني الأخطاء السلوكية التي تقع من بعض الجهات الحكومية. احنا يعني مضطرين أن نبين مثل هذه الأخطاء، يعني على سبيل المثال الأخطاء المرورية، يعني عن طريق مثلا بعض الدوريات في المطاردة مثلا، أو احنا محتاجين إلى مثل هذه الجرأة. وإحنا في الإعلام الجديد عندنا سقف الحرية وحرية الانتقاد أكبر بكثير من الإعلام التقليدي. أيضا يعني احنا محتاجين أن الكم وليس الكيف. يعني أنا يعني بعد ما شاهدت أنا ودي أسألك يعني كم احتجت من الوقت علشان تعرض لنا أو عشان تنتج لنا العملين هذه أو العمل الأخير؟ ربما العمل الأخير كان أكثر يعني جهد كما هو واضح من العمل الأول، فالجهد اللي انت احتجته في العمل هذا
علشان تخرج بجودة عالية احنا كنا محتاجين جهد أقل علشان تخرج لنا عملين أو 3 أعمال ممكن تنافسها، يعني يكون لها يعني وجهات أخرى. يعني أنت تكلمت في العمل هذا عن الإعلام الجديد وتأثيره في المجتمع، يعني تطلع لنا ب2 أو 3 تتكلم عن أعمال أخرى. في نقطة مهمة أنا أتمنى يعني أعتقد أنها وجهة نظر خاصة فيني، أن الدراما يجب أن توظف في مثل هذه الأعمال، لأن لها يعني لها وقع معين في نفس المشاهد، في نفس المتابع. شكر كبير جدا لك في هذه الأعمال. الأهم من هذا كله أنا أتمنى منك أنت وأنت يعني مهتم وحريص على أفراد المجتمع الشباب أن تعمل يعني مجموعة أو أن تسوي لك جروب شباب تدربهم على مثل هذه الأعمال، تستطيع من خلالها. عفوا إذا سمحت باختصار. طيب بس هذه آخر نقطة. المجموعة هذه تدربهم على مثل هذه البرامج علشان يعني يصير فيه كم في الإنتاج أكثر. وشكرا لكم. بخصوص الجرأة، أولا أشكرك على كلامك وعلى مداخلتك. بخصوص الجرأة في الأعمال أتفق معك بالكامل. يعني العمل يمكن مثل ارهاب الشوارع كان ربما فيه حذر شوي ويفتقر إلى بعض الجرأة زيادة شوي في الطرح يعني. إنما أنا أعتقد أنه في الأعمال المستقبلية إن شاء الله راح يكون مستوى الجرأة أكبر، راح نستغل مثل ما تفضلت مستوى الحرية موجود في الإعلام الجديد، وإن شاء الله هذا بيكون موجود في الأعمال القادمة. أنا أتفق معك في هذه النقطة. بخصوص المدة اللي احتجت فيها لصناعة هذه الأفلام، يعني تقريبا ارهاب الشوارع اخذ قرابه يمكن 40 يوم من العمل اليومي، بعمل يعني تقريبا عمل كامل طوال اليوم. وكذلك العمل الاخر يمكن استغرق تقريبا 50 يوم عمل، ايضا تقريبا معدل 9 ساعات في اليوم. كان العمل مجهد جدا واخذ مني وقت طويل، يعني انقطعت فيه حتى عن التواصل مع الناس وكذا ذيك الفتره. وهذا طبعا لا اعتقد انه اسلوب صحيح في انتاج الافلام. مثل ما تفضلت المفروض يكون العمل على مثل هذه الاعمال ياخذ مده اقل، حتى وان تم التنازل عن مستوى الجوده بشكل بسيط. واعتقد انه الطريقه الصحيحه اللي المفروض يتم فيها هذا العمل هو توزيع الجهود، مثل ما ذكرت في البدايه، توزيع الجهود، وان يكون هناك مثلا مخرج، يكون هناك مثلا انيميتر، يكون في شخص الاداء الصوتي، شخص يرسم، شخص يكتب السيناريو، وبدل ما ممكن ياخذ خمس المده بدل ما ياخذ هذه المده الطويله. فاتفق معك ايضا في هذه النقطه انه الجوده الزائده اذا كان الشخص يعمل بمفرده احيانا قد لا تكون ايجابيه. بالنسبه للدراما انا اجد انه الدراما مجال عظيم، وانا اتابع افلام السينما بشكل كبير جدا، واعتقد ان الدراما تاثيرها على المتلقي دائما جميل، ولكل من يعشق الجمال ويجد في الترفيه وسائل للتنفيس ووسائل لدخول تجارب اخرى. اذا كان عندك افكار او عندك رؤى معينه بخصوص هذه النقطه، انا ممكن اتمنى ان يتواصل معك ونشوف وش ممكن نطلع فيه يعني في هذه النقطه. قضيه التعليم هذه واحده من الهواجس اللي تشغلني دائما، واتمنى فعلا اني اجد الوقت اللي استطيع تعليم الاشخاص اللي يتمنون تعلم هذه البرامج وتعلم التكنيكات. الوقت للاسف احيانا ما يسعفني، لكن الرغبه موجوده، واتمنى انه اجد الوقت الملائم اني استطيع تعليم، اما انه يكون في مجال يعني محاضرات بمثل هذا الشكل، او تكون حتى تعليم رقمي عن طريق فيديوهات تعرض للمتلقي. هي نقطة مهمة جدا، ومن الخسارة أني أحتفظ بهذه الأشياء لوحدي وأني لا أنقلها. العائق هو الوقت، إنما الرغبة موجودة، وإن شاء الله تكون هناك يعني فرصة في المستقبل بإذن الله. شكرا. إذا تسمحوا لي بس الضيوف ما شاء الله تبارك الله متحمسين، وعندي آخر 3 مداخلات على عجالة. الأستاذ منصور العمرو. شكرا. بس تصحيح الاسم يا استاذ، منصور العمرو. شكرا للمحاضر الفاضل والفنان الاستاذ علاء على هذين العملين
للمتابعين الذين تناولا موضوعان متباعدان، أحدهما قديم لا يزال مستمرا، حوادث السيارات ليست شيئا جديدا وليست مرتبطة بعدم الوعي أو الجهل أو حتى سلوك الطفرة السابقة، لأنها لا زالت مستمرة رغم أن الطفرة انتهت. الآخر جديد ومستقبله لا يزال مجال للاجتهاد، خصوصا في التوقع بانتهاء مرحلة والتوقع باكتساح وسائل جديدة للوسائل القديمة. حضرتك أشرت إلى أن التلفزيون بدأ يفقد بعض جماهيره، لكن المشاهد الآن أن أجهزة التلفزيون بدأت والشركات بدأت تتفنن في أجهزة التلفزيون جاذبة غير التلفزيونات التقليدية يعني كجهاز يعني. سعادة الفنان المحاضر في العملين يلاحظ أن لغة الأرقام والإحصائيات مكثفة على اختلاف. في العمل الأول اللي هو ارهاب الشوارع، أو إذا الأستاذ حمد اعترض على كلمة ارهاب استعمل أنا كلمة رعب الشوارع. لغة الأرقام يعني كانت مكثفة جدا في العمل هذا أكثر طبعا من الإعلام الجديد. لغة الأرقام قد تؤثر على قيمة العمل لأنها لغة متغيرة ومتراجعة. كان بالإمكان مثلا تدعيمها أو إدخال جانبها في التشويق بإدخال عناصر جذب المتلقي، صور ثابتة، سلايدات، مشاهد حية بشكل سريع وخاطف. أظن أن الإشارة ضرورية إلى مصدر المعلومة حينما تقدم بشكل إحصائي، ليس بالضرورة أن يقال مثلا الكتاب الفلاني الطبعة الفلانية، لا. يشير مثلا الكتاب الإحصائي لوزارة الصحة إلى أن 30% من الأسرة مثلا للحوادث، يشير الكتاب الإحصائي للمرور أن نسبة الحوادث مثلا في سنة كذا، يعني إعطاء مصداقية للمعلومة كنوع من التوثيق لها وتأكيد المصداقية أيضا. الجهد الفردي تحدثت عنه حضرتك في جزء من الإجابة على أحد الإخوان، لأنه أنا أتصور أنه لا يكفي لإيصال الرسالة، وقبل ذلك لا يكفي في الإبداع في العمل. أظن أن العمل الجماعي والمؤسساتي ربما يكون أجدى. إذا سمحت لي كان في وقت نعود إلى موضوع ارهاب الشوارع. أستاذ منصور، جزئية صغيرة بس إذا سمحتي. أعتذر عن مقاطعتك. شكرا جزيلا. الأستاذة إشراق الحج. بسم الله، التحية للنادي الأدبي والشكر على هذه الدعوة، والتقدير للأستاذ الفاضل الفنان علاء على توظيفه هذه الجانب المتعلق بالفيديو، واللي هو فيه إقلال وفي نفس الوقت يحمل قدر كبير من المصداقية. سؤالي للأستاذ علاء، الإعلام الجديد ألا تعتقد أنه يمكن أن يؤثر عليه السيطرة من بعض الأفراد والمؤسسات باعتباره يعني في منظومات باسم البعض، وألا تعتقد أن ذلك ممكن يؤثر سلبيا على رسالته؟ وسؤالي الثاني، مع ما ذكر عن الإعلام، كيف يتحسن الإعلام الجديد في أداء رسالته بالتعامل مع الإعلام كمصدر دخل، بالإشارة للصحافة التقليدية اللي أعتقد أنها الإعلام أفقد كثير من الجانب الفكري، فكيف يتحسن الإعلام الجديد بهذا الدور بحيث أنه ما يقع في المنزلة غيره؟ شكرا جزيلا. آخر مداخلة مع الأستاذ سلوى شهاب. السلام عليكم، يعطيك العافية. بس مو شغلة أن الإعلام السعودي أصبح إعلام شكاك كثير الشكوى، وحق التعبير المتفشي في الآونة الأخيرة بعد سنين مديدة من الحرمان جاء مفجرا لمكبوتات اجتماعية سياسية وشخصية، وأصبحت الرسائل مغلفة بطابع حزين وسلبي. سؤالي، لماذا لم تستبدل كلمة إرهاب الشوارع بالسلام المروري مثلا؟ لماذا لم تستبدل أرقام الوفيات بشيء من التطورات المرورية والاحترازات المأخوذ بها ومن ثم معكوسيتها كرقم على الشارع العام حتى وإن كانت ضعيفة القيمة؟ ذلك لأن استجداء الهمم عبر النتاج الإيجابي هو أعلى جودة وأكثر تقبل على الصعيد النفسي للفرد. تفضل أستاذ علاء. بخصوص مداخلة في نقطة عن المصادر الموجودة في الفيديو.
العملين في الحقيقة أنا وضعت المصادر في نهاية الفيديو، يمكن عشان كذا ما بينت في الفيديو، إنما في العملين كلهم المصادر موجودة بدقة في نهاية الفيديو تماما. هناك لستة أو قائمة بالمصادر كاملة. فيعني المشاهد الحريص إنه يدقق مثلا في مصادر المعلومات سيجدها في نهاية الأعمال. ومن الصعب وضعها مثل الكتب مثلا في هوامش أو كذا داخل الفيديو نفسه، لأنه راح يكون مشتت يعني. أما بخصوص نقطة السيطرة، سيطرة بعض الأفراد أو الجهات على الإعلام الجديد، أنا أعتقد أنه من خصائص الإعلام الجديد أنه لا يقبل سيطرة أي جهة. الإعلام الجديد هذه من خصائصه، وهذا من أكبر مزاياه، أنه إعلام هو إعلام الفرد، فلا يستطيع أحد أنه يسيطر على هذا الإعلام، بل الكل يستطيع التعبير بدون تقييد من أي شخص أو من أي جهة. لذلك أعتقد أنه السيطرة على الإعلام الجديد هي من الأشياء اللي على الأقل في الوسائل الحديثة الموجودة الآن لا يمكن أنه لأي جهة تسيطر على وسائل الإعلام، فإما أنه يمكن إغلاق الوسيلة بكاملها حجبها تماما، أو أنها تكون مفتوحة للجميع. فلا يعني بالطريقة هذه لا يوجد أي سيطرة من الجميع. والجميل في الإعلام الجديد أيضا أنه المتلقي هو اللي يختار مادته، وهو اللي ينتقي المادة اللي يريد مشاهدتها، والخبر اللي يتمنى سماعه، أو المصادر اللي يحتاج إلى التلقي من خلالها. فالسيطرة مثل ما ذكرت أعتقد أنها غير موجودة في الإعلام الجديد. بخصوص نقطة الإعلام مثل ما ذكرنا قبل في الحديث، أنه المعلن حتى الآن يخشى الإعلام الجديد ولا يعتقد أنه فرصة استثمارية، ربما لأنه إعلام ناشئ، ولأنه جودة الأعمال ما زالت رديئة نسبيا، فالمعلن يخشى. لكن بدأت بوادر الإعلام تظهر في لدعم بعض المواهب الشابة. فمثل أعتقد مالك نجر لما جاء قبل يومين أكيد تكلم عن تجربته مع الصحيفة الرقمية اللي دعمت المشروع وكانت من المعلنين يعني، لكنهم توقفوا لسبب ما. إنما المعلنين بدأوا يتجرؤون أكثر في دعم المشاريع هذه. خصوصا نقطة الوقت اللي تكلمت عن الكبت وعن لغة التشكي، هذه فعلا واحدة من اللغات اللي منتشرة جدا خاصة لاحظها في الشبكات الاجتماعية. الجميع يعني الغالبية يتكلمون بلغة التشكي ولغة الفضفضة، يمكن لأنه أنا أعتقد أنه المرة الأولى تتوفر لهم فرصة التعبير والبوح بكل حرية وبدون قيود. فيمكن هذا في البداية فقط يكون بهذا الشكل. رغم أني شخصيا أنا أيضا أنزعج أحيانا منها، وأحاول أن أتفادى الأشخاص اللي يتشكون والأشخاص اللي ينظرون دائما للجوانب السلبية. خصوصا الإرهاب الشوارع، أنا حاولت إني ما أتكلم بلغة التشكي أبدا، بلغة يعني المشفق على الوضع، في نفس الوقت اللي يحلم بوجود مستقبل أفضل. لما ألجأ إلى التطرق إلى المشكلات إنما أو السلوكيات السلبية، إنما تكلمت فقط عن الأرقام واللي هي حقائق بدون تضمين أي رؤى سلبية أو نظر إلى جوانب سلبية في المجتمع. هي حقائق موجودة ولا بد أن نكون صريحين في التطرق لها. الحديث عن الأشياء الإيجابية فعلا هي نقطة ربما تستحق النظر كموازنة للموضوع في نظر القضية نفسها. أستاذ علاء، أعتذر عن متابعينك بتويتر والفيسبوك والشبكات الاجتماعية اللي أرسلوا لي الكثير من الأسئلة والمشاركات، لعلهم يتواصلون بشكل مباشر معك. وأترك لك ختام حلقة النقاش. شاكرين تواجدك معنا في النادي الأدبي. أنا في الحقيقة جدا جدا سعيد أنه توفرت لي هذه الفرصة. أنا أشكر النادي الأدبي وجميع القائمين عليه في توفير هذه الفرصة، وأني استطعت الحديث ولو بشكل بسيط عن التجربة وعن بعض الرؤى. استمتعت جدا بالمداخلات، وسواء الانتقادات أو الملاحظات أو الثناء اللي أتمنى أن يكون استحقه. أنا جدا ممتن لهذه المناسبة، وأتمنى أن لو كان عندنا متسعكم وقت لمناقشة هذا الموضوع. إذا كان في شخص يعني عنده أفكار معينة أو يعتقد أنه الوقت ما كفى أنه ليطرح بآراء، أنا ممكن نتناقش الآن. لكن النقطة الأخيرة اللي تفضلت فيها أنت، إنه الإعلام يصبح الكل في الدولة كذا، ولا تعتقد إنه يعني
الموثوقية والمصداقية في الحالة هذه تبدو أنها بحاجة إلى انضباط شوي. يعني نعطيك مثال، يمكن قبل 4 أيام يمكن أو 5 أيام انتشر خبر وفاة مثلا أبو بكر الرفاقي فنان المعروف، وقبل تطلع إشاعات إنه والله الفنان توفى أو كذا أو حصل كذا، ويطلع خبر لا أساس له من الصحة. هنا أعتقد أنه يعني يمكن يفقد احترامه الإعلام في الحالة هذه. فكيف يعني نصل إلى مستوى معين من الانضباطية والموثوقية فيه؟ شكرا. هو لأنه مرة أخرى نرجع لموضوع إنه إعلام ناشئ حتى الآن، أسلوب التعامل معه ما زال غير موضوعي، وهذه بالفعل واحدة من النقاط المهمة. كثير ما الإعلام لكونه يقبل مشاركة الجميع فيه، أحيانا كثير ما تنتشر معلومات مغلوطة وإشاعات ومعلومات خاطئة. بصراحة ما أدري عن المستقبل، لأنه نرجع لنقطة إنه الموضوع كله جاء بسرعة كبيرة لدرجة إنه ما استوعبنا حتى الآن الأداء هذا، ولا ندري ما ندري وش المترتبات المستقبلية لها. لكن من ناحية المصداقية قد يكون في المستقبل الناس تبدأ تعرف من هم الأشخاص اللي ينقلون المعلومات الموثوقة ويبدأون يتابعونهم ولا يلتفتون إلى المصادر الأخرى اللي قد تكون مشكوك فيها مثلا، أو قد ينتظرون مثلا النظر في المصادر الإخبارية مثلا وكالات الأخبار وكذا، اللي ممكن أنها حتى الآن ما دخلت بشكل رسمي في الإعلام الجديد. ويعطيكم العافية وما قصرت.